يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد من سلسلة فيديوهات مونستر هانتر رايز على قناة الجونيور. في هذا الفيديو راح أحكي عن جزء أساسي مهم جدا في الجيم، وهو إنه كيف تختار السلاح ونمط القتال اللي أنت بناسبك. طبعا أنا ما راح أشرح لك عن ال 14 سلاح أو ال 14 نمط قتال الموجودين في اللعبة، لكن أنا راح أحكي لك كيف تجرب كل سلاح وتلاقي اللي بيعجبك منهم. أنا الجونيور برحب فيكم، بتمنى منكم دعم القناة بالاشتراك وضغط زر الإعجاب إذا أعجبك المحتوى، وتكتب لنا تعليق حلو هيك عن رأيك في اللعبة إذا لعبتها أو حابب تلعبها. يلا نبدأ. في بالقرية اللي هي الفيلج ايتم بوكس بكون موجود جنب البنت اللي بتعطيك الكوستات يلي هي هينوا، وبس تكبس على زر الايتم بوكس بيطلع لك مجموعة خيارات بتنقي منها change equipment. ومن equipment بكون في عندك مجموعة خيارات على رأسها السلاح اللي بتعطيك اياه اللعبة من اولها، وهو اللونج سورد. في هاي الحالة انا عندي اللايت بو جن لاني غيرته. بتنقي السلاح اللي عاجبك من جملة ال 14 سلاح هدول، وبتكبس على السلاح اللي عجبك وبتاخده. بعد هيك بتكبس على escape عشان تطلع لك المنيو، ومن المنيو بتروح على system وبتختار move around village. بيطلع عندك مجموعة خيارات بتختار منها training area. قبل ما ننتقل للتريننج اريا بحب اوضح لكم شغلة. نكبس escape ثاني مرة، بنروح على system، بنروح على خيار options game settings، وبننزل لعند اشي اسمه controller button icon type. وفي هاي الخيارات عندك من تايب 1 لتايب 5. شو يعني تايب 1 وتايب 2 تايب 3 تايب 4 تايب 5؟ هذه كلياتها ايكون بريفيو. يعني اذا انت بتلعب جيم باد، يعني مثلا ممكن تلعب بلاي ستيشن باد، ممكن تلعب على الاكس بوكس باد، ممكن تلعب على النينتندو سويتش باد، وكل واحدة من الكنترولرز إلها رموز معين راح تطلع لك على الشاشة لما انت بتكون تعمل كومبوز او قاعد عم تعمل حركات او سكيلز. بالنسبة إلي أنا العبد الفقير، أنا بحب ألعب على الكيبورد والماوس، ولذلك هاي الأمور ما راح تهمني نهائيا. تكبس اسكيب، بتروح على انفو، من انفو بيطلع لك مجموعة خيارات بتختار منها هانترز نوت. من هانترز نوت بيطلع لك مجموعة خيارات بتختار منها weapon controls. وزي ما انتم شايفين الليستة هاي مهمة جدا. ليش مهمة؟ لأنه زي ما انت شايف الويبن كنترولز بعطيك إياها لكل نوع من ال 14 نوع سلاح يلي اللعبة بتقدم لك إياهم، ولذلك ادرس الليستة هاي كويس كتير عشان تقدر تطبق ضربات السلاح على أرض الواقع. بعد ما وضحت لك هاي الأمور بننتقل للتريننج اريا. طبعا التريننج اريا فيها الدمي اللي هي هاي اللعبة اللي قدامك، اللي هي عبارة عن وحش افتراضي بتقدر تضربه وبتقدر تعمل عليه تجربة للسكيلات وللكومبوهات اللي راح تتعلمها بكل سلاح. وكمان راح يعطيك تقدير لمقدار الدمج اللي هي قديش انت بتقدر تاخد من الهيلث تاع الوحش اللي قدامك عشان تقدر تموته بالنهاية. زي ما انتم شايفين على الشمال من الشاشة بتعلمك اللعبة كيف تستخدم السلاح اللي معك. فمثلا زي ما حكينا احنا، الكبسة الشمال للماوس بتعطيك اشي اسمه ويك سلاش، الكبسة اليمين بتضلك كابسها عشان فيها عليها سهم بتعطيك اشي اسمه تشارجد رايزنج سلاش، وهكذا. اهم اشي انك تاخد فكرة مبدئية عن السلاح اللي معك وكيف بتقدر تعمل فيه اهم الضربات والحركات. لازم اعترف هون صراحة انه التشارج بليد من الاسلحة اللي فعلا لفتت انتباهي في الجيم. طيب بالنسبة لازرار التحكم على الكيبورد او على الجيم باد، تقدر تغيرها؟ طبعا تقدر تغيرها من خلال الاوبشن الكي بايندينج. بتروح على ميلي ويبنز وبتشوف كل زر او كل مفتاح لشو محطوط، تقدر تغير بالكي بايندينجز زي ما بدك. وبنفس الطريقة اللي ذكرناها سابقا أنا حبيت أجرب ويبن جديد اللي هو انسكت جليف، ومنروح على تريننج اريا. يلي لفت انتباهي بالسلاح هاد إنه هو مكون من جزئين، اسمه انسكت جليف. يعني في بإيدك جليف اللي هي الشارب تول، هاي الأداة الحادة الطويلة، وبنفس الوقت عندك زي حشرة آلية بتكون على إيدك. هاي الحشرة بتعطي بفات لإلك بتاخدها من الوحش. بنفس الوقت السلاح
ضرباته أقل قوة من ضربات التشارج بليد اللي كان قبليه، لكن أسرع. وهاي الأدفانتج اللي بيعطيها سلاح عن سلاح، ممكن يكون أسرع، ممكن يعطيك دمج أقوى. بهذا الأسلوب أنت بتقدر تعرف وتوازن شو اللي بيناسبك أكتر، هل بتناسبك السرعة ولا بتناسبك قوة الضربة. بنفس الوقت سهولة التنقل اللي بيعطيك إياها السلاح هذا بتقدر تدمجها بينها وبين الواير بق، فبهاي الطريقة بتقدر تتلافى ضربات الوحش عن طريق انك انت بتضلك معلق بالهواء لأي فترة انت بتحبها. نيجي للخيار الثالث اللي كان عندي، وهو الخيار اللي انا بفضله الى الان، اللايت بوغن. الحلو في السلاح هذا انه الرينج تاعه كبير، وانا جديد في الجيم، يعني لساتني ما بعرف الاساسيات كلها وعم بكتشفها، ولذلك من الاسهل اني اختار سلاح سهل. السلاح الاول اللي ورجيتكم اياه اللي هو التشارج بليد شوي صعب، لانه حركته بطيئة شوي، وبنفس الوقت فيه نظام التشارج. طبعا التشارج انك انت لازم تشحن السلاح تاعك عشان تقدر تستخدمه. اما بالنسبة لللايت بوغن فهو بس بيعتمد على الامو، يعني على الذخيرة، والذخيرة بتقدر تصنعها زي ما بدك، وفي انواع من الذخيرة طبعا. طيب ليش ما اخترت الانسنك بليد؟ بصراحة ما اخترته لانه فيه خيارات كبيرة وهائلة في الكومبات سيستم، يعني في نمط القتال، وانا بدي اركز على شغلات اساسية في اللعبة هلا، يعني على مرحلة الكويستات، على قتال الوحوش، على انشاء الدروع والاسلحة الجديدة. طبعا اللايت بوغن فيه نظام الامو. ايش يعني؟ يعني انا بقدر اغير الذخيرة وقت ما انا بدي، وفي اكثر من نوع ذخيرة انا بقدر اصنعها لهذا السلاح. وطبعا انواع الذخائر بتقدر من خلال الماركت اللي موجود بالقرية انك انت تشوف شو اللي بتقدر تشتريه، او شو الماتيريالز، يعني شو المواد اللي انت بتحتاجها عشان تصنع الذخيرة بنفسك. وطبعا لما تجرب السلاح بالتريننج اريا، يعني بالمكان المخصص في التدريب، انا بفضل بعدين تطلع على العالم الخارجي وتجرب السلاح على ارض الواقع. هل هو افكتيف؟ هل بيشبع رغبتك في الكومبات سيستم؟ لانه الجيم زي ما احنا كلنا بنعرف، اذا انت ما كنتش مستمتع فيها ما راح تكملها. وزي ما حكيت لكم، واجهت مشكلة بالتشارج بليد، مع انه سلاح كتير حلو الا انه طريقته في القتال بطيئة بعض الشيء. هو صحيح بيعمل دمج عالي كتير، إلا إنه سلاح متقدم ومش حاسه للمرحلة المبدئية في الجيم. في شغلة لازم تعرفها بالنسبة للأسلحة عن قرب، أو الأسلحة اللي بتحلك نمط القتال عن قرب. في إشي اسمه ويت ستون، هذا بتحلك إنك أنت تضلك تسنن بالسلاح تاعك كل ما نزل البار اللي قدامك هاد. لما ينزل البار هذا معناته أنت السلاح اللي عندك تلم، يعني بطل حاد زي أول، ولازم ترجع تسننه وتحده. وهذا الحكي سهل من خلال الشورت كات، تكبس واحد تسنن سلاحك وترجع للمعركة. زي ما انتم شايفين نظام الشحن في هذا السلاح متعبة بعض الشيء، جربها بس ما اعتقد انها راح تكون هي الستايل تاعك في اول اللعب. طلع على اللايت بوغن قديش سهل الاستخدام، بتقدر تضرب من بعيد، وبتقدر تحط الترابس تاعتك اللي هي المتفجرات لما يقرب الوحش عليهم تنفجر فيه، او بتقدر انت تضربها على اساس تنفجر بوقت مسبق وتحدث دمج اريا، يعني دمج محيطي. بنفس الوقت بتستخدم الصواريخ المتفجرة على الوحش وبتحدث دمج اكبر. بس اهم اشي تضلك مركز بالريلود اللي هو تعشيق السلاح. لقيت نفسي عم بواجه هاي المشكلة، كل شوي بفضى مني الامو وبرجع بنسى اعمل ريلود، وبالتالي بطول شوية لبين ما اوقع الوحش. اشي واساسي وضروري زي ما حكيت لكم انكم تنوعوا بالامو. طبعا انا ما عم بعمل دعاية لهذا السلاح ولا انه انتم لازم تستخدموه، لكن انا عم بحكي لكم عن سهولة العمل فيه، ولذلك لازم تلاقي نوع سلاح تقدر تتعامل معه بسهولة. وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى أكون ساعدتكم بكيفية اختيار السلاح المناسب لإلك في بادئ اللعبة. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب إذا أعجبك الفيديو، وبنفس الوقت اكتب لنا كومنت حلو هيك إذا أنت لعبت الجيم أو بتفكر تلعبها، وراح ألاقيكم بفيديو ثالث لهاي اللعبة على القناة. برعاية الله، السلام عليكم.